يا هلا والله ومرحبا فيكم في قناتنا. تابعوا معاي يوميات وسنابات دكتورة خلود وكل ما هو جديد لحظة بلحظة. تونا راكبين الطيارة الحين 3 ساعات ونص وراح نوصل الدوحة إن شاء الله. الله يسهل. يما الريحة قوي حيل. الله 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 يا الريح. أمين هذا موجود ببوتيكات؟ لا. مو كأني قلت لك حطه عندي حصري. دخان. هذا خام. خام. قلبها على دخان. Very nice. I want to put وايد ريحته حلوة وايد مو شوي. عطيني. هذا وما واي. كنا له مقرنين وإنا إلى أمين هذا خام. إذا ما نزلتوه حصري عندي راح أزعل زعل كبير. موجود بالاونلاين وموجود بالحصري. الحلوة ما نامت، قاعدة مع staff الطيارة تسولف وترقص، مستانسين عليها. يننتنا ما خلتني أنام، كل شوي تي تبوسني تقعدني. لولو naughty. يلا يلا جربي طقين. ايه زين، وتونا واصلين. راح اوديك Wonderland بعد شوي، okay؟ نورت دارك يا غلايو حنيني، طرن طرن طن طن طرن طن طن. يلا نروح نسوي شعرنا، نروح نسوي شعرنا. ولك امشي يلا يا بنيه الحين عشان نروح نلعب. شلون نلعب كذي messy hair؟ يلا قومي يلا. تبي تشربي ماي؟ شنو نقول لهم يعني؟ قولي يلا يشوفون شلون فاتح الفيديو. شنو تبي تقولين؟ ها ها شنو؟ لا انت بتقولين شيء قولي انت، لا تطرشيني. لا ما يسمعون، شلون يسمعون شيء؟ They will smell this and they like the smell. If you تبي تسوي لكم اعلان بروحها. ها شو الاعلان اللي الرش بالعين؟ اي شوفي شلون خربتي لي التليفون. حلفي صدق والله. اها حلو خلاص تمام okay حلو حلو وايد واضح ما شاء الله، واضح. Not good. وايد واضح لولو، تشوفون عدل. ها اليوم طيارتي فقاعد مكيج اسرع سريع. بحط ال tint. وين الرابع بالجنطة؟ كالعادة لازم اخلي واحد في الجنطة. بحط هاللون اليوم. ما ادري يمديني اروح المعرض ولا لا. شوفوا ايش حالات ال tint. ها ركزوا على اللون ايش حلوة والدمج. wow 4 درجات اتينن. تعرفوني انا ايش كثر اموت على التنتات، يعني اموت على، اتفنن بالميك اب اذا في tint. صدق يحلي الوي بشكل مو طبيعي. شو حلوة. فتتوقعون لو tint باسمي اكيد راح يكون شيء wow صح؟ فيلا هذولي 4 درجات يجننون. شو حلو، خيال خيال اللون فظيع. كهمة 4 درجات يجننون. الدرجات كلهم تستخدمونهم، خصوصا الحين دشينا على الصيف، يعني حق tan حق كذي، في وايد ناس راح تعتمدهم 100%. شنو كنت ابي؟ شنو؟ اي رتب الحواجب يا حلو، سحبة الحاجب مع بوتوكس خلود كلينك. ايش حالات السحبة، حتى لما ترسمون الحاجب الرسمة تينن. رحت بسوي شعري wavy بالصالون، ما شاء الله زحمة full full يعني، لأن هيفا وهبي موجودة بنفس الفندق واليوم حفلتها بنفس الفندق. فتدرون لو ما راح أسافر اليوم كان رحت حفلتها. ومو بس هيفا، تخيلوا هيفا وإليسا، يعني اليوم الحفلة تفجير. تدرون والله لو مو إن لازم أرد الكويت اليوم كان حضرت. حيل بخاطري أشوف هيفا، ولو أليسا حضرت لها من أول، تهبل عسل، بس إن هيفا ولا مرة شفتها، ولا مرة، بخاطري. يلا ما بي اتحمس زيادة، لان عادي اكنسل رحلتي واحضر لها الحفلة. مجرد وجودها بنفس الفندق احس شي مستانسة، احس شي ان شاء الله صادفها، خاطري اشوفها. راح اتعطر من ال all over spray، هو حق جسم وعادي حق ملابس، شعر. فاليوم راح احط مشاعر، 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 تشاور. شو بعيني؟ وابي اسوي شعري wavy، ما شاء الله الصالون full، صالون full، لان الحفله اصلا بنفس الفندق، فالكل حاجز بالصالون اللي بالفندق. كنت بسوي wavy وتوهقت، راح اروح كذي. هاللعبة عمري ما شفتها تتحرك، وان تحركت نتفة وتوقف. طلع شي الموضوع، ناس تصعد وتنزل، يعني ما تلف لفة كاملة، بس ودي اجربها، شكلها تونس. امبي هذه شنو؟ لا جد يعني اللي يركبون هاللعبة شو تحسون فيه؟ يما يما، لا تشوفون منظرهم فوق. Shoes. مو طبيعي المنظر. شوفوا شوفوا، حقيرة هاللعبة. شوفوا شوفوا معلقين. ترى انا قاعد اقول شو يحسون فيه، احنا قاطين نفسنا ترى من اعلى قمة بالعالم. لا بس بقول لك انزل بهدوء ولا كذي اتقلب. امبي مو طبيعي، مو طبيعي. شوف شوف، يا ويلي، شوفوا اللي فوق. ها يلا ها، هذه تينن، هذه صدق حلوة، احسها صدق تونس. يلا من نركب هذه. يلا لولو، يا حلوك يا حلوك. جيت جيت بشوف الوضع. يما امبي امبي، لا شحاتكم شحاتكم، يا حالات الطيارة، أحلى شيء الطيارة. أمبي ما صدق، المنظر يهبل يهبل. هاللعبة بخاطري ألعبها، هذه الدوارف أحسها ما تخوف، بس أنا راح أنصرع إذا ركبتها. يبي لها ليجنز، بلوفر، جوتي رياضة حسكم الله، كاب قري، الشعر كبة، وروح العب من لعبة للعبة، مو كعب وبدلة فالنتينو ويايا من سفر 4 ساعات. بالدبة وانت كرامة، شو زيت؟ شو زيي؟ شو زيك؟ المهم انزين، وما شاء الله انا عيالي يعني ما شاء الله هم دائما يعني نوديهم ونلعبهم، سبحان الله اليهال اي مكان في العاب كأنهم اول مره يشوفون العاب. خلود الصغيره تعالوا ركضوا وراها، وي وين هالكعب هذا؟ انا شطولي كني ناطحه سحاب ولابسه كعب. شوفوا من اللويه حتى النظاره ناسيتها. المهم فاقول لكم سبحان الله اليهال يعني من شي جو العاب يهيبرون بشكل ما شاء الله فظيع، يعني حوسه حوسه حوسه، وانا وكعبي وجنطتي وبدلتي وحالتي وقاعده احاول الحق عليها، فشله اصلا. واحده تخيلوا ايش قالت لي؟ قالت لي انتي ليش تمشين بسرعه، مو قادرين نلحق عليك. ما ادري ايش ارد عليها، هي يمكن عبالها ان انا مثلا ما ابي انحاش من الناس او ما ابي اصور او ما بسولف او شيء، بس شلون اوضح له ان انا ابي الحق على خلود الصغيره، اسم الله عليها، فيو فيو، this one، I want this one، I want this، وخلود وخلود. فقاعد اتخيل شكلي وانا قاعد اركض، يعني مشي السريع، عرفته؟ واحس شكلي وايد غلط. قلت لها بلحق على خلود صغيرة، والله خاف تضيع مني ومني ومني. بسرعة، ابي هذا، ابي هذا، ابي هذا، ابي هذا، ابي موهيتو، ابي ماي، ابي برد، كل شيء تبي بوقت واحد. فقلت لها لا والله العظيم بالعكس، قاعد اصور وامشي واسولف وهذا ونضحك مع الناس، بس لما خلود الصغيرة شي اغفل عنها دقيقة ما ادري وين تروح. واحلى شيء انه مو بس انا وامين وضعنا كذي حوسه ويا خلود صغيره، وناسه هناك الاجواء، كل ام وابو حايسين ورا عيالهم. كان الوضع فيلم، كلنا في الهوا سوا. المهم هذا وجهي يعني كان عقب Winterland. مرة ثانية عزكم الله جوتي رياضة و leggings و pullover و cap جري وكبة، وأبي ألعب هذه اللعبة اللي لفوق، لعبة الميانين بسميها. والله ايش تحسون فيه؟ قولوا لي شعوركم. أنا آخر لعبة خطرة لعبتها هذه طلقة الدبوس، نزلت منها هذا كله دم من كثر ما أنا قمت شي أصارخ، نزلت هذا كله مشقق ودم دم دم من الأعصاب. ما توقعتها تخرع طلقة الدبوس كذي، بس هم لازم نجرب ألعاب خطرة نجازف. هذا كان فيديو اليوم. إذا حبيتوه اشتركوا بالقناة ولا تنسوا ال like، وانتظرونا بفيديو جديد عن أخبار ويوميات دكتورة خلود.